السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير في هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم معايا، مرحبا باللي جداد على القناة. شكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم وعلى التعاليق ديالكم اللي كتخليو في حقي. اليوم جيت بغيت نوريكم ان شاء الله هذا القفطان هذا اللي جا ما شاء الله جا زوين، وقلت علاش لا نشارك معكم كيفاش جا او كيفاش طلع الخدمة ديالو، كيفاش خدمته. هذه الكوزه جاكار كيف ما كتشوفوا. راه التصوير الصراحة ما عطاش حقها، ولكن راه جات غزاله ما شاء الله. هانتوما كنت شاركت معكم هنا هاد الهبطه هذه اللي خدمتها بجوج ديال الالوان، ها هي هذه كيفاش جات. وخلاص هذاك اللون دخلته حتى هنايا في نص الطوق، وهذا مكان. هادو هما الكميمات كيفاش جاو، الخدمة ديالهم كيفاش جات، الضريصات اللي درت ليهم نتوما جاو خفافين، جا بحال الرانده. حتى نص الطوق ديالي راه مخدوم الخدمة ديالو بحال الرانده كيف ما كتلاحظوا، وراه فيه حتى العقيق درته في الكري. المهم راه في الواقع ماشي هو التصوير، في الواقع الصراحة احسن. هنايا هاد الدورة هادي حتى هي درت فيها بحال الكمام، درت فيها الضريس بحال الكمام، وهاد الفتحة هادي حتى هي كيفاش خدمتها كيفاش جات. هانتوما جا غزال ما شاء الله بصحة مولاتو الصراحة. هانتوما راه هابطة سميتها هاد الهبطه هنايا، هابطة حتى لتحت بهاد الخدمة هادي او هاد الملاقيه هادي. وهنايا خلاص الجناب هانتوما درت ليهم الكروشي تا همايا، جاو بحال الرانده تا هما، ما كاينش فرق كاع. ما تقولوش هذا راه كروشي كاع نهائيا، شفتوا تقولوا واش غير رانده. هانتوما كيجي على هاد الشكل هذا، ونص الطوق ديالو جا ما شاء الله. هانتوما خواتاتي حتى هاد دوره العنق جات مفينيه مزيان. هانتوما كما كتلاحظوا غير بغيت نشارك معاكم وصافي. على حساب كنت شاركت معاكم هاد الوسط ديالو، وقلت علاش لا مني هكايا التصلاح وهذا نشاركو مع الاخوات وياخذوا نيت فكرة. وهاد نص طوق ما شاركتوش معاكم، ولكن راني دايراه في القناة، كتزوقوه كيف ما بغيتو. كاين على هاد الشكل هذا، وكاين على شكل ثاني هكا يتزوقوا غير هاد الثلاثة بحال هكا في شكل، وهادو ثاني في شكل، وهادو صافي حتى كتكملوا نص طوق كامل. انا شكلته على هاد الطريقة، وكله كيفاش بغيت تخدموا راه كيجي غزال ما شاء الله. هانتوما هكا اللي كيبان الصراحة، ما هكا ما بانش كيفاش مخدوم، ولكن هكا كيبان. شفتوا كيفاش كيبان هكايا، كيبان غزال ما شاء الله بجوج ديال الالوان. هانتوما ونتمنى ان شاء الله يعجبكم، ونتمنى ديروا التعاليق ديالكم الزوينين وتشجعوني علاش لا. وشكرا لكم، شكرا على التتبع ديالكم. نتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم.